أولادنا اللي في تالتة إعدادي والناس اللي بتتعلم إنجليزي عموما بيتلخبطوا في 3 كلمات. ال3 كلمات أولهم كلمة astro astro astro. مبدئيا المقطع astro ده أنا بسميه في الإنجليش prefix. prefix يعني بادئة، مقطع بيجي في بداية الكلمة. المقطع astro لما بيجي في أي كلمة أول ما أشوفه أعرف إن الكلمة دي ليها علاقة بالفضاء. طيب تعالى بينا نفرق ما بين 3 كلمات. أول كلمة عندي كلمة astronaut، كلمة astronomer، وكلمة astrologer. أول كلمة معانا كلمة astronaut. astronaut astronaut معناها رائد فضاء. مين هو رائد الفضاء أو الأسترونوت؟ اللي هو بيطلع وينزل الفضاء وبيركب سفينة الفضاء وبيلبس سوت معينة اللي هي البدلة بتاعة الفضاء، يبقى ده astronaut astronaut astronaut. تاني كلمة كلمة astronomer. astronomer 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 معناها عالم فلك، وعالم الفلك هو اللي بيدرس الفلك، بيدرس الكواكب، بيدرس النجوم، وبيدرس الأقمار وطبيعة حركتها والصخور اللي عليها. أنا بسميه astronomer، يعني هو في الأول وفي الآخر هو scientist، يعتبر عالم. astronomer. ثالث كلمة معانا هي كلمة astrologer. astrologer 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 معناها منجم أو كاهن، اللي هو الشخص الذي يدعي علم الغيب، وطبعا لا يعلم الغيب إلا الله. وفي مقولة كده شهيرة بتقول كذب المنجمون ولو صدفوا. astrologer منجم أو كاهن. أحب كمان أضيف إحنا ما ينفعش نتعامل مع المنجم أو الكاهن ده، لأن دي وصية رسولنا عليه الصلاة والسلام، وقال لنا في حديثه الكريم: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم.